السلام عليكم. بغيت نشارك معكم هذا المقطع. صراحة نتوما كتشوفوا الظلمة، يعني دابا غادي للخدمة ان شاء الله. باذن الله غنشارك معكم هذا. يعني كيقولوا لك الناس في اوروبا مرتاحين، شبع الراحة، كلشي موفر. شوفوا الناس في اوروبا مع فايقين، كاين حتى شي واحد. ها انت بنادم كيخرج بالزربه، كيهز طوموبيلتو وكيمشي للخدمة direct. دابا راه 5:30 ديال الصباح، غادي تمشي للخدمة، غادي تبقى النهار كامل انت كتخبط في التماره نهار كامل. وغادي نزيد معاك مقاطع في الخدمة، غادي نوريكم. ها انت الظلمة، انا ما كنبانش لكم الظلمة، كيبان لك الطوموبيل غادي كطير، كلشي غادي كيجري للخدمة. الحمد لله. بعدا كاين راه كتفيق هاد الوقيته هادي، كتصلي الفجر، تشرب قهوة خفيفة، كتمشي للخدمة. ولكن الحمد لله وشاكرين على هاد النعمات. يعني كتفيق وكتصلي الفجر وكتمشي للخدمة ديالك، تخدم على وليداتك، ولكن ما كنمنوش، ما كنقولوش، ما كنتشكاوش، الحمد لله. وغادي نوريكم معاش غادي نسالي الخدمة. يعني دابا 5:30 ديال الصباح، غادي ندخل مع 6، وغادي نشارك مع نزيد مع قطع اخرى معكم ان شاء الله، ونخليكم في امان الله. دابا احنا ان شاء الله باذن الله غنبداو الخدمة ان شاء الله. ها انت هادشي كامل 6 الصباح. ها يعني هادشي كامل ان شاء الله خصو يتسبق اليوم. يعني باش تشوفوا الناس هنايا في اوروبا كيفاش كتعاني. المهم هذه مقتطفات كنشاركها معكم ان شاء الله على طول النهار، ونتمنى نلقاكم في هذه الفيديوهات ان شاء الله بألف خير، والسلام عليكم ورحمة الله. 8 ديال الصباح، يلا في 4 ديال العمل، يلا الربع، يلا دابا تحكت. ايوا بقاو معنا كملوا ان شاء الله من بعد. تحياتي. المهم الامور غادي مزيانه لحد الان، طلع 10 ديال الصباح، يعني يلاه تضرب الكوش الاول ديال الخدمة 10 ديال الصباح. وهذا الشيء هذا راه يوميا، يعني التماره هذه الحمد لله يعني يوميا، اللهم لك الحمد. يعني الانسان ما يدير، هذه هي الغربة اللي كيقلب عليها. المهم دابا 11:30، شوفوا تبارك الله، اللهم بارك. 11:30. باقيين غادي تشوف الشوط الاضافي الثاني من بعد ما نتغدى ان شاء الله باذن الله مع 12، غادي نكمل معاكم. يعني دابا بديت مع 6 ديال الصباح، من 6 ديال الصباح ل 11:30 السلعة هذه اللي كتشوف كاملة. هاي يعني كتخرج من الدار من 5:30، وانتم غتشوفوا الشوط الثاني ان شاء الله. المهم الشوط الثاني غادي يبدا ان شاء الله. هذا هو الشوط الثاني ان شاء الله باذن الله بعد ما نتغداو. شو برنارد؟ شو ها انتم اللهم بارك. ودابا الساعة 4:30 صافي، ساليت هاد السلعة هادي، ان شاء الله غادي نخرج، غادي نمشي نقضي شي شغل، ايوا الله يسر الامور. ها انتم الاخوان الجولة الثالثة، تبارك الله اللهم بارك. دابا ان شاء الله 5 ديال العشية غنتوكلوا على الله ونمشيو بحالنا. يعني 5 العشية هادي الا ما عندك ما يدار، ما عندك ما يدار شي حاجة اخرى تمشي تقضيها بحال البوسطه، بحال تمشي تخلص شي حاجة ولا هادي، كتكون مع 5:30 ان شاء الله تكون في الدار. بقاو معنا ان شاء الله باش نوريكم ملي نكونوا غاديين للدار ان شاء الله، نوريكم اش غادي نوصلوا للدار ان شاء الله. يعني تفكروا راه من 5:30 ديال الصباح وانا خارج من الدار، هادي عا باش تخدم النهار كامل، يعني كتنوض قبل الفجر. تبارك الله عليكم. المهم الاخوان الحمد لله داز النهار على احسن ما يرام. يعني سالينا الخدمة دابا 5 ان شاء الله غادي نتوكلوا على الله ونمشيو للدار. ولكن قبل ما نمشيو للدار غادي نمشيو نقضيو واحد الشغل في ال pharmacie، نشدو واحد ال rendez-vous ديال الطبيب، ايوا ديك الساعات غادي نمشيو للدار ان شاء الله باذن الله، باش تشوفوا بان الناس اللي هنا في الغربة واللي في اوروبا يعني ماشي سهلة انهم كيدوزوا الايام ديالهم نهار كامل هما كيخبطوا من 5 ديال الصباح هما خارجين. هادو في حالة الى بداو مع 6 ديال الصباح، اما اللي كيبدا مع 7 بعد كاين كيخرج معطل شوية، ولكن كيخرج حتى 6 العشية. انا كنبدا بكري شوية باش كنخرج بكري ان شاء الله مع 5. تحياتي والسلام عليكم ورحمة الله.